له دعوة الحق. A famous Canadian preacher, responsible for hundreds to convert to Islam around the world. He discovered that Islam is the best cure for humanity's problems. أن تخرج من ضيق الظلماء إلى النور، أن تولد ثانية والماضي مغفور، لحظة أن تشعر بالله في قلبك يقذف بهدى، هذا ما لا يدركه وصف وشعور. يا الله إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنرت طريقي. يا الله يا الله. I am Abu Amina Bilal Bradley Philips. Abu Amina because my firstborn of 20 children, I was born in a Christian family. I was born in 1947. I accepted Islam in 1972 in Toronto, Canada. اليوم بإذن الله حلقتنا في قطر بسبب وجود ضيفنا المميز اللي يعمل في الدوحة. الشيخ بلال فيليبس الله يحفظه من أشهر الدعاة على مستوى العالم باللغة الإنجليزية. الكثير منكم يعرف الشيخ الدكتور بلال فيليبس، ولكن قليل منكم يعرف قصة هدايته إلى الإسلام. My parents moved to Canada for study while I was quite young. Then I was brought to Canada, grew up in Toronto, the largest city in Canada. And I basically grew up like any, young Christian who is not really connected with his religion. And my parents at that point moved to Malaysia. So they had gone to East Malaysia, and they were teachers there in East Malaysia. So I went into that society, which was fundamentally a Muslim society. But in those days, due to the colonial legacy, Islam wasn't really present in this society. So it was not really visible. شيخنا من النصرانية إلى الشيوعية ومن الشيوعية إلى الإسلام. لماذا كل هذه الانتقالات؟ من النصرانية إلى الشيوعية يعني نتيجة دخولي في الحركات الطلابية في الجامعة. لما كنا ننظر في الظلم الموجود في كثير من البلدان والحروب وهذه الأمور، كنا نبحث عن حل. بعض المرشدين للطلاب كانوا على الشيوعية، فقدموا هذه الفكرة الشيوعية كحل. من هذا الباب دخلنا في الشيوعية. خلفية نصرانية كانت ضعيفة على كل، كنت نصراني بالاسم زي معظم النصارى في العالم. بعد سنة ونصف تقريبا بدأت أرى فيها خلل فيها في الأفكار وفي التطبيقات. خلال هذه الفترة التقيت بالإسلام. لما بالواقع لما أسلمت إحدى الأخوات اللي في الحزب وتزوجت الأخ المسلم، هذه كمان لفت نظري. فكيف؟ فهي قالت لا، الإسلام غير. فقلت أختي خلاص أعطيني بعض الكتب خليني أقرأ. فبدأت أقرأ. When I was first presented the idea of Islam,
in the communist party that I was engaged, and I started to read the first books. Among the most important was Islam, the Misunderstood Religion, or Shubhat Hawla al-Islam. Actually, it didn't take me very long to become convinced that Islam was the answer. It was the correct way. You know, what was negative in what I came across before was not there, and the best of what was out there in all of the various systems could be found in Islam. كأن الإسلام جمع فضائل كل يعني طرق الإنسان، يعني فكان في النهاية لابد من أن أدخل في الإسلام. I put all the other things that I used to enjoy. Of course, I used to enjoy martial arts, so I still continued with martial arts because that's something which is just good for you health-wise, etc. So I kept on doing that. But all of the other things, as I said, like music and, you know, nightclubs and that lifestyle, I just put it all behind me. And I became a serious person, still a person who could smile, could laugh, could enjoy life, but in a different way. شيخ، كيف تقبل أهلك إسلامك؟ قبلوا يعني إسلامي، أنني أسلمت يعني بكل سهولة، ما وجدت فيهم أي يعني إشكال. نعم. لأن كما يعني حصل يعني في حياتي لما عشت في ماليزيا، أمي تبنت ولد إندونيسي مسلم. الله. فهذا عاش بيننا. نعم. يعني عاش ساكت، ما يتكلم عن الإسلام أبدا، ولكن يطبق، يصلي، نعم، يصوم يعني. وأمي كانت يعني تهيئ يعني الظروف له، يعني وإذا أكلنا الخنزير فتعد له سمكة، يعني هكذا، يعني لأن كان عندها فكرة عن الإسلام ما شاء الله، وكانت تحترم الإسلام. وأبي يعني أخيرا يعني بعد هذا خبرني يعني أنه في الواقع يعني وهو شاب في جامايكا، نعم، يعني لما درس المنطق وفكر في ألوهية عيسى بنفسه وصل إلى أن عيسى لم يكن إلها أبدا، لا يمكن. الله أكبر. بالمنطق. نعم. فمن هذا الوقت وهو شاب يعني 13 سنة أو 14 سنة ترك عبادة عيسى ولم يعبد إلا الله، واستمر هكذا. وإخوانه، لأن أبوه قسيس، يعني جدي قسيس. نعم. فإخوانه وأخواته كلهم سموه الملحد. أسلم الوالد؟ نعم، أسلم الاثنين ما شاء الله، ولكن بعد 21 سنة. تبارك الله. يعني دعوة 21 سنة للأهل. نعم. الله أكبر. نعم. فيعني بعدة طرق يعني حاولت معهم يعني بالدعوة المباشر والدعوة غير مباشرة. نعم. الحمد لله. Fact of the matter that he decided to become Muslim, it was something external, whereas internally we have to say he was a muwahid, he was a Muslim, you know, from that point when he decided Jesus wasn't God and he worshipped God alone. صراحة اللي عجبني في قصة الشيخ صبره على دعوة والده ووالدته حتى يسلموا. 21 سنة صبر حتى بشره الله سبحانه وتعالى بإسلام والده ووالدته. والله سبحانه وتعالى في القرآن دائما يأمر النبي عليه الصلاة والسلام بالصبر، واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. ولا ننسى نصيحة لقمان لابنه: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك. وهذه نصيحة من قلبي إلى كل الدعاة، عليكم بالصبر. حلمي أصون تلاوته حتى أذوق حلاوته، ليكون لي يوما شفيع لكنني لا أستطيع. رتله في فكر عميق واقرأه في قلب رقيق، حتما ستهدى للطريق، لا شك أنك تستطيع. إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
within a year after I accepted Islam, I tried to get as much knowledge as I could about Islam there in Toronto. And so I decided I wanted to go to Saudi Arabia, where Islam began, the final message. A lot of people tried to discourage me at that time. They said, no, don't waste your time and go there. You will be studying, books with yellow pages and a lot of dust on them. The knowledge you will gain will not really be useful to your practical life. And if you graduate, what are you going to do with this degree, from there? So regardless, I felt I became a Muslim. I wanted to know Islam, as best as I could. So it was clear for me, even if it was only just to be able to explain Islam to my parents. When I went to study, of course, I did learn, basic tajweed, reciting Quran, but my real contact with the Quran came in Medina, because now I've studied Arabic and now the Quran is having meaning to it. And I can hear something different from the Quran that I heard when I was reading the English, translation in Shakespearean English, right? So now as I'm going in, I'm studying tafsir, I'm studying usul al-tafsir, ulum al-Quran, the various sciences that are all related to the Quran. Now I'm starting to see the Quran in a whole different light altogether. And this is what I try to share in my writings, the different books that I've written, etc., which are around the Quran and tafsir. I've tried to share that with the English reader who doesn't have access to the Arabic sources. شيخنا، ما هي النقطة الفاصلة في حياتك الدعوية واللحظة المهمة في حياتك الدعوية؟ يعني أرى أن الدعوة التي قمنا بها يعني أيام حرب الخليج، يعني في عام 1991، يعني لما كلفت بإعداد فريق دعوي لدعوة جنود الأمريكان، يعني نصف مليون جندي موجود في المنطقة الشرقية، في الدمام. أي نعم، في الدمام. فيعني الحمد لله، يعني قبل الحرب بدأنا الدعوة بينهم، ولكن بعد الحرب يعني فعلا فتحنا خيمة سميناه يعني خيمة الثقافة السعودية العربية. الله. نعم. ومن هذه بدأ يعني الناس يسلمون، إلى أن وصل إلى أكثر من 20 شخص يسلم يوميا. الله أكبر. وبعد 5 أشهر ونصف صار عندنا أكثر من 3000 أمريكي، كلهم شباب، يعني 19 سنة، 20، 21 أسلموا يعني بكل سهولة. الفكرة الجميلة، فكرة الجامعة عبر الإنترنت، كيف بدأت هذه الفكرة وكيف جاءتك هذه الفكرة شيخنا؟ ناس اتصلوا علي على الإنترنت وجاءني سؤال عن موقع في الإنترنت وهو sunnipath.com sunnipath.com. فسألوني هل جيد نسجل فيه وندرس معهم وكذا وكذا؟ لا أدري، خليني أدخل وأشوف. ودخلت ووجدت أنه طريقة منحرفة تماما، مع أنها سميت سني باث وليس بسني، بدعي باث أفضل. يعني البدعة من أولها إلى آخرها. فاضطررت كل الأخوة هذا لا يصلح. لا. ولكن فكرت أين البديل؟ كنت أريد من الجامعة أن تكون جامعة عالمية، يأتي طلاب من أنحاء العالم والمدرسين، ولكن يعني لا أجد أي طريقة غير الإنترنت. يعني هي الحل. فقلت رجعت إلى قطر، ومن هنا في قطر يعني بدأنا البكالوريوس. فالحمد لله عدد الطلاب الآن وصل إلى 250 ألف طالب، ما شاء الله، من 228 دولة. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك لكم شيخنا. My university, the Islamic Online University, has a number of specializations. Though it's called the Islamic Online University, we began with the Sharia. However, I had included in the syllabus for Sharia
other areas, courses that our students had to take in order to round out their learnings. وسليمان الدكتور بلال تبارك الرحمن انتقل من المسيحية إلى الشيوعية إلى داعية مسلم، والآن يتعلم على يديه أكثر من 250,000 طالب، ما شاء الله تبارك الرحمن. آية في القرآن في سورة البقرة غيرت كل حياته. الله سبحانه وتعالى يقول: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله. في كتاب الله قلبي صرحا